السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلابنا الأعزاء، شلونكم؟ شخباركم؟ قبل لا نبدي بخبر اليوم، خبر نتائج طلاب السادس الابتدائي، لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، وأيضا خليت لكم قناة التليجرام بالوصف. أولا، سيتم إعلان نتائج السادس الابتدائي خلال 24 ساعة، من الممكن اليوم بالليل، يعني حاليا هسه بالليل، وباقي المحافظات غدا، يعني لحد أقصى الباكر بالليل، اليوم بالليل من 8 بالشهر لحد باكر بالليل يوم 9 بالشهر. أولا، مدير عام لتربية محافظة صلاح الدين أعلنت النتائج، ونتائج السليمانية سادس ابتدائي أيضا انعلنت الدور الثاني، وأيضا تم إعلان نتائج بعد قليل، يعني بعد نص ساعة إلى ربع ساعة سيتم إعلان نتائج السادس ابتدائي تربية الكرخ الثالثة للدور الثاني. النتائج بدأت تنزل من اليوم لحد أقصى شيء، باقي المحافظات تنزل الباكر بالليل، أقصى شيء هذا يعني حد أقصى. ولا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس ورابط قناة التليجرام بالوصف. في أمان الله.